السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم البنات من بين وصفاتي الطبيعية ان شاء الله غندير معكم واحد وصفتين بواحد العشبة. انا كنسميها الصراحة عشبة سحرية. انا عندي كلشي سحري. هاد العشبة هذه كنقولوا ليها حنا في المغرب كنقولوا لها الحريقة، وباللغة العربية كيقولوا ليها نبات القريص ولا القريص ولا المهم. علاش؟ لانها كتقرص بيان سور. الا قصناها بيدينا بيان سور كتحكنا وكتخرج لينا حبيبات بيان سور، ولكن البنات ما شاء الله الفوائد ديالها يعني شتى. وانا فايت لي هضرت لكم على الفوائد ديالها في واحد لا فيديو درت بها الخبز. ان شاء الله غنحط لكم لو لين ديال هاد لا فيديو د الخبز لان هضرت عليها بزاف. اليوم غادي نعطيكم بها واحد كنت هضرت عليها الفوائد ديالها الداخليه يعني على الصحه ديالنا. اليوم غادي نعطيكم جوج وصفات يعني طبيعيه، وحده للشعر وحده يعني البشره، لان هاد العشبه هذه ما شاء الله عندها فوائد داخليه وخارجيه. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه وتجربوها لانها كونوا على يقين. يعني ماشي انا اللي غادي نقولها لكم، الا دخلتوا غادي تقراو عليها غادي تلقاو بان عندها فوائد بزاف وخاصه لسقوط الشعر. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui je vais préparer avec vous deux sortes de recettes naturelles. Donc je vais préparer une pour les cheveux, la chute des cheveux, une pour la peau, avec bien sûr les orties. Donc comme j'ai dit, donc les orties j'en ai déjà parlé, les vertus intérieures sur notre santé, et je vous mettrai le lien parce que j'en ai déjà parlé dans une vidéo précédente. Et donc aujourd'hui je vais préparer une recette pour les gens qui souffrent des chutes de cheveux, et je vais préparer une autre recette pour le visage, pour la peau. Et vous allez l'essayer, vous allez voir, c'est vraiment une plante magique et efficace. اول وصفه البنات غندير معكم واحد الخلطه لسقوط الشعر، ونتمنى تجربوها البنات لانها فريمون يعني عندها نتائج يعني سور. نتمنى ان شاء الله تجربوها. دونك عندي هنايا الحريقه، انا عندي يابسه البنات كنلبسها، وهنايا كنشريها اغلبيه الوقت كنشريها يابسه هكذا. هانتوما نبات القريص هو دابا يابس. يعني الناس اللي ما كيعرفوش الحريقه كاين البلدان اللي ما كيعرفوهاش، ولكن يدخلوا على الانترنت غيلقاو نبات القريص غيعرفوها لانها موجوده وموجوده في كل البساتين. غادي نصاوبوا واحد الخلطه بالحريقه وبخل التفاح. كما كنعرفوا خل التفاح البنات عنده فوائد كبيره لتنظيف من الجراثيم اي حاجه. دونك الاغلبيه ديال المشاكل ديال سقوط الشعر كيجي من الجلده ديال الشعر كتكون مرضات. دونك خصنا نقيوها، نديزانفيكتيو هذيك الجلده ديالنا ديال الشعر. دونك غادي نديرو خل التفاح وغادي ندير هاد الحريقه هذه. هانتوما غادي خلطه كنديروها كنخليوها واحد يومين 3 ايام. انا غادي ندير معكم غير شويه لان ديجا راني دايرها. دونك كنديروا واحد مقدار نص كاس، وغادي نديروا الاوراق ديال الحريقه. Donc pour les chutes des cheveux, je vais faire un mélange que j'avais déjà préparé il y a 3 jours. Donc on laisse mariner ce mélange, le vinaigre de cidre plus les feuilles d'ortie. On va les laisser mariner au moins 2 jours et après on va obtenir ça. Donc كتكون عندنا واحد الخلطه هكذايا البنات. هانتوما دابا هاد الخلطه هذه خليتها انا يومين 3 ايام، يعني ديك الحريقه شدات مزيان دخلات مزيان. دابا غادي كنصفي هاد الخليط هذا، ومن بعد البنات اش غنديرو كنديروه في شي قريعه هكذايا اللي كتكون هكذايا
عرفت كيفاش غنديرها لكم اللي باش تبقاو تفششوه على الشعر. كنجيب الخلطه ديالي. دونك لو ميلانج vinaigre de cidre. Vous savez bien que le vinaigre c'est efficace pour les cheveux. وكنسدو. وشنو كنديروا البنات من بعد البنات كنخلي ملي كنغسلوا شعرنا هاد الخلطه هذه البنات كديروها على الشعر نقي. ملي كنغسلوا الشعر ديالنا شنو كنديروا صافي حتى كنكملوا الشامبوان ديالنا كملنا خرجنا كنشدوا هاد الخلطه هذه وكنفشفشوها على جلد كومسا على الجلد ديال الشعر ونماسيو شويه هكذايا الشعر ديالنا وصافي وكنخليوه ما كنغسلوش ما كنعاودوش نشلو الشعر ديالنا. هاد الخلطه خصها تبقى في الشعر لان ما غادي بالعكس ما كضرش بالعكس غادي تشوفي بان الجلد ديال الشعر ديالك غتنقى يعني il va se désinfecter notre cuir chevelure. Donc on va la mettre sur cheveux lavés, rincés. On va mettre ce mélange sur la cuir chevelure, masser un petit peu et laisser. Donc il faut pas rincer après. وهذا غادي تشوفوا البنات من بعد يعني كل غسله ديروا هذه الخلطه هذه وغادي تشوفوا البنات بان الشعر ديالكم غيكون نقص من الطياح. وغادي تشوفوا ان شاء الله مع الوقت الحريقه هذه النبته هذه فالفوائد ديالها على سقوط الشعر ان شاء الله غنقول لكم جربوها. غندوزو للوصفه ديال الوجه. بالنسبه للوصفه ديال الوجه البنات شنو غادي نديرو كنجيبوا الحريقه ديالتنا يابسه بيان سور انا طحنتها شويه وعندي هنايا زيت العود. انا غادي ندير واحد الماسيغه ديال زيت العود بالحريقه. دونك جو في بريباري ان ماسيغا دورتي افيك ويل دوليف. دونك كنديروا مقدار معلقه صغيره فوالا وكندير زيت العود ديالي غادي نخلطو مزيان البنات. شنو غادي نديرو البنات كنخليو هاد الزيت كتدخل في هذيك الحريقه مزيان لمده اسبوع اسبوعين. انا راني موجداها ديجا ديما عندي هذه. ومن بعد البنات هاد الزيت هذا الوغ غادي يفيدكم بزاف ديال الحوايج. هاد الزيت هذا المصيغه ديال الحريقه مع زيت البلديه زيت الزيتون. اشنو كنديروا بها البنات غير في الليل ملي تبغيو تغسلوا شعركم عفوا تقدروا تشقوا الشعر ديالكم بهذا الزيت هذا وتنعسوا به كاع حتى الغدا. بالنسبه للوصفه اللي محضره لكم اليوم الوجه وبالتجربه البنات ما شاء الله انا اليوم غادي ندير لكم واحد يعني في الليل ملي تبغيو تنعسوا شنو كديروا البنات. انا هني عندي زيت الجوز الهندي كناخذ شويه ديال زيت الجوز. هاد الزيت هذا انا كنستعملها لوجهي البنات ما شاء الله. انا اصلا كندير الزيوت لوجهي. اش كنديروا البنات كتكون هذه ديجا دابا ما جبتش الزيت اللي راني مصاوبه كتجيبوا شويه البنات لان ملي كتكون واحد شويه ديال الزيت الحريقه وكنخلطوا مزيان هذا زيت الجوز الهندي مع زيت الحريقه comme ça. Donc pour la peau, pour le visage, vous avez une crème vraiment 100% naturelle efficace. Et j'ai mis l'huile de noix de coco, des odeurs, il n'y a pas d'odeur. عندي هاد الزيت هذا ما فيهاش الريحه البنات يعني كنشريها خاصه للوجه ديالي. وكديروا الزيت ديال الحريقه نزيد واحد شويه. Donc vous mettez un peu d'huile de coco et un peu d'huile macérée aux orties. Et là, le soir, avant de vous coucher, vous étalez ce mélange pour moi c'est une crème naturelle. Vous étalez sur votre visage et là, vous allez voir, vous dormez avec ce mélange. Vous allez voir ce que ça donne demain.
Et j'espère que vous allez essayer les orties et pour les cheveux, la chute des cheveux et pour la peau. Vous allez voir que c'est un produit miracle. Il est gratuit, il y en a partout dans les champs. وهاد هاد النبته البنات يعني الفابور يعني كتمشيو لاي بلاصه كتلقاوها، بلاصه تكون نقيه بيان سور، ما تجيبوهاش من شي بلايص اللي كتكون مسخه. من الاحسن الا لقيتوها في الغابه ولا تحيدوها بليغون، ديروا ليغون ديالكم وحيدوها، كيبسوها البنات وخليوها للدار، ديروها في الماكله، في الخبز، في لي بيتزا، وديروها بيان سور سيداتي ديري بها وصفات للتجميل. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هاد الوصفات هادو. يعني هاد الخلطه ديال الشعر هادي ضروري خصكم تجربوها البنات اللي عندهم المشكل ديال تساقط الشعر. هادي غادي تبقاو ديروها فوق الجلده ديال الشعر ديالكم ملي تكونوا غسلتوا الشعر كملتوا، وخليوه غادي تشوفوا البنات ان شاء الله النتيجه 100%، وردوا عليا. وهاد الكريمه هادي نتاع الزيت اللي كتكونوا درتوها شحال واحد اسبوع لا اسبوعين، يعني دخلات في هذيك الحريكه مع جوز الهند، كطلعوها الكريمه للوجه. يعني ما شاء الله برودوي 100% طبيعي. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هاد الوصفات هادو البنات، وفي انتظار وصفه قادمه ان شاء الله، وصفه طبيعيه ولا وصفه ديال الطبخ. كنقول لكم الى اللقاء على قناتي. Donc en attendant une autre recette naturelle sur ma chaîne, je vous dis à bientôt et au revoir.